نازله مسيره تصويت للرئيس اولاند على الارهاب. المسيره بادئه من منطقه اسمها روبابليك لحد منطقه اسمها ناسيون، دي مسافه طويله جدا. احنا ماشيين في المسيره، ما زلنا ماشيين في المسيره بدات الساعه 3 وما زلنا ماشيين فيها. الشعار الوحيد يعني الكلام الوحيد، ما فيش حاجه بتتقال لي غير شعار لي، ما فيش حاجه ثانيه تتقال مع رفع حريه القلم. القلم مرفوع، ان دي حريه، دي كانت حريه الكتابه ودي حريه القلم اللي المفروض ان فرنسا بتنادي بيها بالحريه في الصحافه. ايوه. بالاضافه ان في صور كثيره مرفوعه مسيئه، طبعا صور المسيئه اللي كانت يعني تقدرها الجريده دي من صور الرسول عليه الصلاه والسلام المسيئه. كانت الصور دي مرفوعه في المسيره دلوقتي يا مرام؟ مرفوعه في المسيره فعلا. ورفضهم ده مفيش. عايزه اقول لحضرتك ان احنا كمصريين هنا او كعرب هنا بقينا يعني تنحينا عن الحجاب، ما بقيناش نلبس الحجاب، بقينا نلبس زكان والبني عشان تخوفا من نظراتهم لينا. بس كويس ان انتوا، انا كان سؤالي يا مرام انه هل انتوا مشاركين في المسيره؟ يعني انت صوتك مصري خالص. انا صوتي مصري، انا مصريه مقيمه هنا في فرنسا بقالي 6 سنين. 6 سنين. في طبعا اكتر مني، بس لسه عاداتنا وتقاليدنا المصريه موجوده يعني. لا اقصد انا عارفه حبيبتي، اقصد انتوا نزلتوا كمان النهارده في المسيره، انتوا كمان نزلتوا في المسيره حضرتك، لان احنا رافضين الارهاب، احنا ضد الارهاب. ايوه. احنا في المسيره في يهود، في مسلمين وفي مسيحيين وفي يهود، كلنا نازلين تحت شعار لا للارهاب. طيب هل انت شايفه بوجودك بالك 6 سنين انه هيحصل تغير في المعامله معاكم هناك؟ اكيد طبعا. اكيد. لان اكيد يعني حضرتك احنا انا بقالي فتره هنا، يمكن اللي قبلي كان في ناس اللي هم المتزمتين شويه كانوا بيبصوا لنا يعني